اصل انا عارفه انه بنت زكريا خايبه ما بتعرفش حتى تسلق بيضه. كلامك اللي بتقوليه في ظهري بيوصلني يا حماتي وبدفع عليه تيبس. يا رب اللي بيجيب في سيرتي يحتار حيرتي. طب وتحتاري ليه يا حبيبتي؟ تعاليني وانا اعمل لك عمل. اصل عايزه افرح بعوض ابني. ولا اقول لك ايه رايك نتجوزه واحده تانيه؟ ما تزعليش يا بنت اخويا. انا ازعل منك برضو يا عمتي؟ ده انت بلسم يتحط على الجرح يزيد. انت بس ابقي فكي الاعمال اللي انت عاملاها لابنك وانت تلاقي عوضه بيتنطط على كتافك. وما تخافيش هبقى راضيكي، هبقى افكلك سحر بنتك مها، يمكن يجي لها عدلها بدل ما هي قاعده قعر بيت جنبك. انا ام خلفت الديب واخت الديب الكبير، ومش هوسخ لساني وارد على بنت الخدامه، وكمان وانا صايمه.